الماتش مع 8 نبداو حتى 9 وربع. ما كان حتى قانون ديال الفيفا اللي عمرني شفتها في حياتي، ولكن بحال هادشي كيتعاود، كيطرا، طرا لينا في كاس افريقيا او طرا لينا عاوتاني. ونتمنى من ان الجهات المغربية يعيقوا بهذا الشيء شويه، راه بزاف، ما يمكنش يبقاو ديما حنايا البرارد ديال اتاي ونتسناو بنادم والبوسان والتمر والحليب. احنا شوف، حنا مشينا تعذبنا تما، حبسونا في l'aéroport، جلسونا في الدس، خداو لنا باسبوراتنا، حتى ال dotation touristique ما كيمنعوك منها، كيوريوك انه جاي ضدك. ولكن حنا المغاربة جايبين لهم كيران، جيبوهم حتى هنايا التمر والحليب. راه شنو بغيتي ندير؟ بغيتي اللعاب يدخل يتضارب مع الجمهور؟ راه جاي يلعب كره، انا ما جايش نتقاتل. واش هادشي هادشي بغيت نقول لك. بالنسبة للاقصاء، واش تشوف انه ماشي اقصاش؟ حنا تعادلنا في l'aller وتعادلنا في ال retour. حنا الكاف اللي باقي العقلية قديمه، l'Europe باقي راه وصلوا الناس لواحد ال niveau اخر، خاص الكاف حتى هو يتقدم شويه. لا كانت première، لا كان aller retour بحال كانت 1-1، 0-0، يكمل الماتش، ما كاينش l'avantage، سهل هادشي ديال l'avantage. بالنسبه للفار، جوج سينيغاليين في الفار، هذا ما حتى ما ما مسوقيش انا في هادشي. انا كتسولني على هادشي، انا normalement ماشي انا اللي خصني نكون، انا غير لعاب خصني ال terrain ونعرف شنو عندي. اما شي حاجة اخرى ديال انه راه هادشي كيبقى ديال الادارة ديال الفريق وديال الجامعة اصلا، اللي شافت ان ما يمكنش تقول لي جامعه ما عارفاش l'arbitre ديال ال demi-finale ديال الكاف اللي مشاركة فيه فرقه مغربيه. شكرا. انهم.